السلام عليكم خاوتي، مرحبا بكم معنا في قناتكم قناة تيار ديزاد. ما زلنا في السلسلة الخاصة بجهاز spectrophotomètre Mindray BA 88 A. اليوم راح نشوفو كيفاش نبروغراميو ال fer cérique. كليكيو على بارامتر، ومن بعد راح نخيرو ال fer، ما كانش نوليو نخيرو نديروه هنا مثلا، نكتبو هنايا fer cérique، نفاصيو هادي نكتبو fer cérique. النوع تاع التفاعل point final على خاطر عنده قراءة واحدة. نقولك دير l'absorption A، راك تشوف فيها هنايا معناها point final. الطول الموجي اللي هو 562، ما عندناش 562، نخيرو واحد قريب ليه 72 16، كي هذا في زوج قراب، نخيرو هذا. ومن بعد ال retard 6 ثواني، الوقت تاع القياس 6 ثواني، خاطر كلشي صرا البلان. L'unité تاعنا نخيرو micromole par litre، هذه هي الوحدة اللي لقيتها عندي، micromole par litre. هنايا تحب تكتب fer cérique، تحب تخليها. هنا كليكي على blanc réactif خاطر عنده standard، augmente هاي تحب تخليها. هنايا décimale زوج أرقام بعد فاصلة، درجة الحرارة 37، ومن بعد نروحو نكليكيو على restriction، ندخلو القيم الطبيعية تاعنا. القيم الطبيعية تاعنا يقولك عند الرجال من 11.6 حتى 31.3 micromole par litre، وعند النساء من 7.16 حتى 26.85 micromole par litre. نحاول نهزو مجال يهزهم بيناتهم، نكتبو 7.16 والقيمة الكبيرة 31.3. من بعد نروحو نهزو linéarité، أقل قيمة وأكثر قيمة يتحملهم ال réactif هذا. هنايا هو مدهم لي ب ال microgramme par décilitre، أنا حولتهم ال micromole par litre. أقل قيمة 0.15، 0.15، وأكثر قيمة اللي هي 179. من بعد نجيو هنا ديفينو هادي، نخيرو الرجال بلازما، l'échantillon نقولك سيروم ولا بلازما. قلنا عند الرجال من 11.6 حتى 31.3. وعند النساء من 7.16 حتى 26.85. كليكي على OK. من بعد نروح على détail كان، مادام عنده standard واحد راهو كليكي على règle ونخير un point ligne خاطر عنده standard واحد. وهنايا répétition، وهنايا نكتب التركيز تاع standard اللي هو 100 microgramme par. Par litre نحولها ل micromole par décilitre تمدلي 17.9. 17. ومن بعد cliquer على sauvegarder. هاك تشوف فيه هنا، ها ولا عندك fer sérique spin. هذا هو كيف ن programmer ولا fer. والسلام عليكم.